السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم غادي نشارك معكم واحد جوج وصفات بالنسبه للناس اللي فيهم السعله اولا الكحبه. كنحتاجوا كاس ديال الحليب، معلقه ديال السكنجبير، يمكن لكم تستعملوا حتى الخضر الا كان عندكم، وكنحتاجوا العسل الا كان عندكم الحر كتستعملوه، الا كان عندكم العادي ديروا غير العادي. كناخذوا واحد الكاسرونه كنديروا فيها الحليب ديالنا وكنديروا السكنجبير، كنديروهم فوق البوطه حتى كيغلي لنا مزيان. من بعد ما كيغلي كناخذوه كنصفيوه، كنزيدوا عليه تقريبا واحد المعلقه ديال العسل، وكنحركو مزيان حتى كيذوب لينا العسل. هذا المشروب كتستعملوه فاش كتكونوا باغيين تنعسوا، كتشربوه كتغطاو مزيان. وبالشفاء للجميع ان شاء الله، ونخليكم مع الوصفه الثانيه. بالنسبه للوصفه الثانيه عندنا واحد المعلقه ديال السنيده، واحد شويه ديال القرنفل، عندنا كاس ديال الليمون، يمكن لكم تستعملوا المنظرين اولا اللي عندكم النافيل يمكن لكم تستعملوا حتى هو. كنديروا كلشي في واحد الكاسرونه وكنديروه كيغلى بنفس الطريقه ديال المشروب الاول حتى كتذوب لينا سنيده في الليمون. من بعد كنصفيوه من داك الحبات ديال القرنفل، ومن بعد كنشربوه فاش كنبغيو نعسو وكنتغطاو مزيان. وبالشفاء للجميع. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه ولو شويه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.